وقيلا راك حاب يدوها سخونة لبابا. سترا مليحة. إيمانة راهي من جماعة المبادئ. لو كان تجيبيها عندك هديه عمرك ما كنت تحلمي بها. هاوليك حقك تاع 10%. ما عجبتكش الخدمة معنا؟ نحي يدك، مانيش صغير باش تهضر معايا بيديك. ها واش الزينة نوصلك؟ روح ربي سهل عليك. ها ريم، واش درتي فيها؟ قمت بالمهمة كيما خططنا لها، ما فاق بوالو. إيمان. وش بيك؟ وش بيك سونيا؟ وش بيك؟ سونيا واحد يعاوني. وش بيك؟ وش بيها هذه؟ وش بيها؟ خير دكتور، كيفاش راهي؟ الحمد لله راهي خير من قبل، بصح لازم تزيد معنا يومين باش نطمنوا عليها. خلاص طمنتي عليها؟ حياتك بارك الله فيك يا مسيح، يعطيك الصحة. بصح انا درك ما على باليش ولا نقول ماليها ولا لا لا. انت خلعين، واش راك الطبيب قال لك تقعد 2 jours وتخرج، وزيد انت راكي هنا وانا هنا. هيا نوصلك. ها لا لا، انا ما نقدرش نروح نخليها وحدها. Tu es sûre؟ ها لا صح، نقعد نشوفها. المهم انا عندي شغل نروح. صحيت وكتر خيرك خويا. Tu es sûre؟ ايه ايه لا صحيت. صح. صحيت. هاي القهوة اللي طلبتها. علاش عليك هاد الحالة؟ يا كل شي بالمكتوب. افطن مع روحك، ما تقعدش هكذا يا وليدي، ما تقعدش هكذا. ما تهدرش معايا، عندك الحق يا وليدي، أنا ظلمة، أنا ظلمة، اسمحي. ما تغضبيش عليا يا يما، صبري عليا، الصدمة كانت قوية بزاف. على بالي يا وليدي، على بالي، راني صابرة، وإن شاء الله يا ربي يعطيك الصبر. إن شاء الله يا يما، إن شاء الله. وش هاد الغيبة؟ على بالك شو كان عندي؟ وش كان عندك؟ درت العملية. وعلاش ما قلتليش؟ اخي تفهمنا ولا نهضروا نعاودو تاني نهضروا؟ شبيك؟ ودوك ça va؟ الحمد لله بفضلك. شبيك؟ شبيك؟ قتلني راسي نهار خلاص لي دوا هذاك اللي مديت لي، عباك ما قتلني راسي قتلني. ما عندكش دركا فيصل؟ عندي أغناطة، صح كيما تفهمنا ما تكثريش منه. ما تخممش. هاي. صح. هاي بسلامة، عندي rendez-vous، ما تكثريش منه. وشنو هذا؟ ما بقى والو يا دنيا، الهربة تسلك. السلعة المغشوشة راحت لماليها. على بالك لو كان يفيقوا بينا نروحوا فيها. نروح فيها انا، انت راك هارب. شو اللي قالك بلي راح نروح ونخليك؟ شدي افتحي شوفي. على بالي قلت لها عطيني ال passeport هذيك خطرة. صح سمير، وقتاش نروحو؟ غدوة في الطيارة تاع 10. إن شاء الله. Un jus d'orange. ما يمشي d'orange. مساء الخير اختي. مساء الخير. واش راهي صاحبتك؟ ça va يا اخي؟ ça va الحمد لله. الحمد لله. وانت علاش جيت؟ انا جيت نطلع عليها غضني. ما تقدرش تشوفها والطبيب منع les visites. انت راكي تباني تعبانة اخي، ça va انت؟ ايه ناحية الدم صح انا تعبانة. وراح تروح درك بيتها معاها؟ ما نقدرش نبات معاها، دوك نحكم تاكسي ونروح. تاكسي في نص الليل؟ impossible اختي. وش بيك؟ اقترحك واحد الاقتراح وحتى وما درتش فيه الثقة ما غادنيش الحال. شوفي واش رايك لو كان نوصلك؟ اسمعي les coordonnées تاعي هما هنا لتحت في la clinique، parce que انا نوصلكم وراكي كيما اختي. الله يسلمك. صحيت. تفضلي. صباح الخير عليكم. كي راك اختي؟ ça va اليوم؟ ايمان شكون هذا؟ هذا هو اللي جبنا السبيطار نهار طحتي. كثر خيرك خويا. بلا مزية يا اختي، ما درت غير الواجب نتاعي، هذا ما كان. صباح الخير عليكم. انيسة نقدر نشوف؟ اسمحوا لي. تفضلي. نستعرف بك، انا جبناها. تقولوا لي صعيبة صعيبة صعيبة. هاي bien sûr، بصح حاجة وحده برك راني باغيتها، حابة نخرج راني قلقت. ما تعاوديش الهضرة هذه، فهمتي؟ زيدي صبر شوي، حيوان بدا دير فيا الثقة والباقي وعليا انا، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ عندك الحق وكل شيء هون. رجال الدراهم كل شيء هون. زيدي كي تكملي المهمة هذه تستنى فيك واحدة اخرى تاع الخارج، تجيبي لنا سلعه كالعادة، والمرة هذه فيها دراهم بزاف. هاي واش يخصك؟ لا كان هكا ما يخصني والو. وخيرك لاباس؟ ça va الحمد لله، خير من البارح. لا الحمد لله خير من البارح. الحمد لله. لا غير ça va لاباس. ماشي ما حابة نخرج برك. سونيا ما كان لها تقلقي روحك، هضرت مع الطبيب وقال لي مازال شوية معليش. عندها الحق صاحبتك. انا تسمحوا لي نروح. اختك ما احتاجتي حاجة؟ لا كثر خيرك خويا. وصلك معايا؟ ما كان له. ما نعطلكش. لا ما تعطلينيش، وزيد يا اخي باب الحرام بزاف. هاي ايه عنده الحق ايمان، روحي معاه يوصلك، حتى انا هكا نتهنى عليك. يا اخي ما نقلقكش. لا ما صح. الو oui معلم فاروق، كاش ما كاين جديد ولا كيفاه؟ ماشي ليبيا. ولا فرا جديد هذاك شكون اللي يقوم بها؟ ايه معليش d'accord، ايه نجيك في مو نتفاهمو معليش صح. خسارة ما كملش تفاصيل الكل. المهم كملوا المراقبة 24 ساعة على 24 ساعة على المعلم فاروق علاوة وفريد الدراكون. لازم علينا. هو معلم هذه مازال ما شحتش مليح، ولو كان ديوها هكذا راهم يفيقوا بنا. هذه ماشي خاصة بك، الكمية نتاعك انت راهي déjà واجدة. نخبرك نهار يجي وقت تسليم. على بالي راني نعرف القوانين تاعك مليح، وماشي l'affaire الاولى نديرها معاك. راني على بالي بيك تفهم tout de suite. معلم اجري تشوف، اجري. واش كاين؟ السلعة اللي شريناها كل دارتك ديما. ما كانش منها، كل شيء شريته جديد وشفتها حبه بحبه. غير 20 جديدة والاخرى كل قديمة. حق ربي غير مبصر. السلام عليكم. انت هو صاحب شركة نور استيراد؟ نعم. راك مطلوب في مقر الشرطة انت وابنك سمير. غير الخير، واش كاين؟ كي تروح دوك تعرف، عيط لولدك ويا معنا. واش كاين؟ غير الخير. بني ما راش هنا. تروح معنا انت، وكي يلحق للدار تبلغوه باه يلحق لمقر الشرطة احسن له. فريال فريال جيبي لي صاكي يا سربي. استناني نجي معاكم. واش كاين؟ عطيني صاكي. وراك يا وعيطي l'avocat قولي له يلحقنا ال commissariat. واش كاين؟ كي نجي نفهمك. يا حسرة عليك يا وليدي، اللي تمنيتها قالوا لك لا لا. كل يوم واش بك؟ ما بيا والو. شوفي اليوم انا اللي نوكلك كيما كنتي تعملي معايا كي كنت صغير. الله يعيش وليدي، الله يعطي له الخير على الخير. الله يبارك فيك. هاي بسم الله. اسمحي لي نتكلم. الو. فريال، واش صرالك؟ بالعقل يا سيدي، بالعقل. كيفاش؟ وقتها؟ ما تخافيش، اصبري دوك نلحقو. صح. الأستاذ حليم محامي. تفضل. نقدر نعرف تفاصيل القضية؟ واش حكي لي؟ واش صرا؟ تعيشي يا بنتي، خوك بهدلني مع الناس. شنو معاه؟ درت له كلشي. خلاص بابا خلاص. C'est ma faute. انا اللي درت له procuration. بابا واش كاين؟ عبد الرحمن واش بيك؟ بابا عبد الرحمن واش كاين؟ عبد الرحمن واش بيك؟ ريال عيط للطبيب. خفي خفي يا بنتي. عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن، خفي فريال خفي.